خير عليكم. تعالوا مع بعضنا نديروا كيمياء او كيما كيف ما يقولوا، انا نحب نقول كيمياء من زمان. المهم في ست البيت او الخلاط ربطة بصل خضر، ربطة معدنوس، ربطة كزبرة، طماطمتين حب كبار، فصين من الثوم، كاشي كبير من معجون الطماطم، شوية ملح، فلفل اكحل، بزار، حرارات. ضربتهم ضربة بسيطة في الكبة، وبعدين خديت طاجين، حطيت شوية زيت ومفروم، وحطيت باقي الخضرة، قلبتها شوية. بعدين أنا ضفت فنجان من المية، ما تبوش تضيفوا مية اختياري لأن طبيعي الخضرة تطلع فيه مية. غطيتها شوية، وبعدين هنا عندنا ضفنا الدحي. في ناس تحب يعني لما تضيف الدحي تفكها هكي من بعضها أو تخليه كيف ما هو. أنا نحب صراحة نفكها، فكيت ثلاثة وسيبت واحدة. وبعدين هنا رشيت فلفل أكحل، ممكن تحطوه فوق كزبر، في ناس تحب تحط جبنة شرائح. المهم هنا عندنا طابة الكيمياء. جربوا وصفتي، خير من التقريد وصريب التقريد، وطعمها قسما بالله يهبل وفايحة، كلهم كلوا الطاجين مسحومة صح. ونشوفكم حبايبي في فيديو جديد، ومع السلامة.